أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها تسأل عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتقول بعبارة موجزة: كان خلقه القرآن، أي كان صلى الله عليه وسلم يمتثل في حياته وفي واقع حياته وفي ممارساته وفي تصرفاته، يمارس تعليمات القرآن الكريم التي هي وحي من الله تبارك وتعالى. ولذلك يقول الله عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. من أخلاقه صلى الله عليه وسلم التواضع. يقول الله عز وجل: ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. اخفض جناحك للمؤمنين أي تواضع للمؤمنين. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم متواضعا مع الناس، متواضعا مع صحابته رضوان الله عليهم، متواضعا في لبسه وفي مأكله وفي مشربه صلى الله عليه وسلم، ولم يكن يتميز عن صحابته رضوان الله عليهم بأي تميز عليه الصلاة والسلام، وإنما كان يدخل الأعرابي وهم جلوس والنبي صلى الله عليه وسلم بينهم فيقول: أين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها سئلت: ماذا كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ فقالت: كان يكون في مهنة أهله، فإذا أذن خرج، أي خرج للصلاة صلى الله عليه وسلم مبادرا لأمر الله تبارك وتعالى. ولذلك ينبغي علينا جميعا أيها المسلمون أن نتواضع لله تبارك وتعالى، لأن من علم من هو ومن علم من هو الخالق سبحانه وتعالى تواضع لهذا الخالق العظيم جل في علاه. ولذلك عندما انتصر النبي صلى الله عليه وسلم ودخل مكة منتصرا صلى الله عليه وسلم، دخل وهو مطاطئ الرأس تواضعا لله تبارك وتعالى، فمن تواضع لله عز وجل رفعه. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من عباده المتواضعين، وممن وفقهم الله سبحانه وتعالى لأخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.